السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا مزيانين. مهم انا هاد النهار خصني نمشي نعدل واحد اللوطو، واحد مرسيدس اللي عندها مشكله في لو اس بي واسمه هو لو كوريكتور دو تراجيكتوار. يعني من كتديو شي فراج شويه بالخف، هو ما يدورش واحد الجراره بزاف وينقص الاخرى ويزيد في واحد الجراره اخرى، باش داك الفيراج ما تخرجوش منه، باش تزيدوا في الفيراج وما تخرجوش على الطريق الا تديو شي فيراج بشي سرعه كبيره. دونك كاين مشكله في داك السيستم، حيت كيقطع لا بي اس لو اس بي لا بي اس سي، باش ملي كتفريني خطره وحده ما يتبلوكاش الفرانات. عنده مشكله في هاد لو سيستم، و ملي كيشعل له داك لو فوايون في طابلو دو بور واسمو كيدير له، كيبلوكي له اللوطو 50 كيلومتر في الساعه، ما يقدرش يجري اكثر. صافي دير في لوطوغوت جينا من المغرب بها، فريمون كتكونوا 100 تجيو 130 وخطره وحده الموتور يتبلوكا 50. دونك ما تقدرش تكسيري، ما تقدر دير والو حتى يولي ل 50 صاي بلو دو بويسونس والو. دونك واسمو غادي ندير، غادي نمشي نعدلها. بطبيعه الحال درت لها لا فاليز دو دياغنوستيك، باش نعرفو فين راه الديفو، حيت يقد يكون الديفو بليزيوغ زوندغوا، يعني ما نقدرش نعرفو نيشان فين راه. الوغ صدق واحد البياسه مور الفولا، واحد البياسه كتكون مور الفولا هي اللي فيها الديفو. دونك شرا ديك البياسه انا غادي نمشي دروك، نمشي نجيبها باش نركبوها. توتالور. بون فوالا، راني بدلت اللوطو، راني جبت ديك اللوطو الاخرى. الوغ بوغ لانستون يا لو ديفو ما تشعلش، باسكو ما كيشعلش دائما. دونك بوغ لانستون جي اوكان ديفو. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا مكتوب اوكان ديفو. دونك غادي نسي نسوق شويه غير هكا، غير خفيف، نشوف واش غادي يشعل منا للدار، باش نوري لكم لو ديفو كيفاش داير. كيكتب او اس بي توت فاصون، سي ان ديفو او اس بي. راني وصلت، ما شعليش داك لو ديفو، ما شعليش داك لو ديفو. مهم غادي نبدلها. ها هي لا بيس كتكون بحال هكا، نتمنى تكون لا بون باسكو جيسبر ما كانش بليزيور موديل. مهم هادي كتكون راكبه، وهذا كيدور ملي كدورو الفولا كهذا، هادشي هاد البياسه كدور بارابور ا لوطر كي ديغيغ. علاش دارو هادشي؟ حيت لداخل كاين واحد الرولو نتاع الخيط كيما شي رالونج، شتو رالونج كديروليوها وكتروليوها. دابا هذا كيدير كيف هادشي، باسكو هنا هاد البريز نتاع لاغباغ، بريز نتاع لاغباغ هنا في الفولا فين كاين الكلاكسون، وهادي نتاع دوك البوطونات نورمالمون. دونك الضو كيجي من الكونتور، نقولوا مثلا الخيوط كيجيو من الجهه نتاع الكونتور وخصهم يمشيو من جهه الفولا، ولكن الا داروا الخيوط ديريكت مي غادي تدوروا الفولا واسمو غادي يدير الخيط. الا ديريكت غادي يتلوى، وعود ما غادي تدوروا من الجهه الاخرى غادي يتلوى عاود من الجهه الاخرى. سافو دير ايزون تروفي هاد لو سيستيم اللي داير كي الرالونج. هنا كان واحد الخيط الرقيق كيما لي زيكرون تاع تليفون ولا لي بيسي، كاين واحد لافيش رقيقه. ايوا هادشي اللي كاين هنا لداخل. المهم غادي تدوروا الفولا من واحد الجهه، غادي هي ترولا نقولوا ايفا سونغولي في هذاك في السونتر، في داك لو غولو نتاعها، ومن غادي تدوروا من الجهه الاخرى غادي ديروا لها هكا باش ما تقطعش. مي كيوصل واحد الوقت، حيت سي تالمون فان صغير بزاف ورقيق، يوصل واحد الوقت مع الحمان ولا مع كيتقطع، يتقطع ولا سامبلومون لا بيس يكون فيها شي ديفو لداخل. دونك فوالا السيستيم تاع هاد لا بيس. واحد الحاجه اللي تري امبورطون من تركبوها دروك، كيما راكم تشوفوا ما نقدرش ندورها. نورمالمون هادي كدور هاك وهاك، مي دروك ما نقدرش ندورها. علاش؟ كاين هاد الحيه الحمراء كيبلوك، لو كان نقلعها غادي نقد ندورها، مي لو كان ندورها مثلا ندير لها دوره ونركبها، غادي في الفولا لو كان ندور افو غادي نقطع داك الخيط حيت ماشي طويل. صنعوه على حساب ملي كتكونوا الفولا دروا كوم سا،
كدورو دورة ونص ابوبخي، ان تور اي دمي، نقولو كاع زوج دورات. المهم هادي راها جديدة وراها مريقلة او سونتر، يعني خص الفولا يكون دغوا وجراير دغوا، وغادي نركبها هكا. الا نركبها عوج غادي تقطع داك الخيط. المهم غادي نقلع البياسه القديمه وغادي نشوفو بالبياسه القديمه. الوغ باش نقلع البياسه القديمه غادي بيان سور نقلع هاد الكلاكسون، هاد ليغباغ اللي كيكون هنا، هذا يدير ليغباغ وفيه الكلاكسون. هاد لابارتي نتاع ليغباغ كاين هنا، الا راكو تشوفو فوالا واحد الثقبه هنا، وهنا لداخل كاين واحد الرسور اللي خصني نقحزو باش يخلي هادي تخرج. غادي نسي ندير الفلاش نشوف هنا واش يبان شي حاجه. نو الوغ لا سي با الرسور، لا سي الى راكو تشوفو فوالا، الى راكو تشوفو هنا سي واحد اون فيس، دونك غادي نديفيسي لا فيس، حيت كاين دي موديل سي واحد الرسور مي هادي داروا لها دي فيس. لي فيس احسن باسكو دي فوا داك الرسور يتعوج مع الوقت، وواخا توطاو فيه ما يخليش هادي تخرج، سي فريمون كيعصب. دونك هنا سي اون فيس، غادي نمشي نجيب لي فيس وغادي نبدي لو ديمونتاج. نسيت ما قلت لكمش واحد الحاجه، هاد لا بياس كتسوى 400 الف، غير هاد لا بياس نتاع الميكا 400 الف. سي بور سا فريمون ما خصنيش نقطعها، ما خصنيش نخسر لها داك الريغلاج نتاعها، سينو 400 الف تمشي للبوباله وما غاديش يكون فيها الكارونتي، باسكو انا اللي ما غاديش نكون ركبتها مليح. مي عاود حاجه اخرى اللي نسيت ما قلت لكمش، غادي ندير واحد التورنافيس. واحد الحاجه اللي ما قلت لكمش هي خصنا نقلعوا الباتري، حيت هذاك فيه ليغباغ، وليغباغ يقد يطرطق من كنخدشو فيه كيطرطق. دونك خصنا نورمالمون نقلعوا الباتري ونستناو ربع ساعه. دونك الباتري في هذا اللوطو راه هنا كيما راكم تشوفوا، هنا مرسوم واحد الباتري، خصكم ديروا واحد التورنافيس هكا ودوروا ان كار دو تور هكا، وهذه كتحل. وكاين حتى لي فيزيبل هنا. المهم داكشي الواحد اللي ما كيعرفش في لي مرسيدس كلاس بي سي هكا. وهنا غادي نقلع هذه لا فيش موين، غادي نقلعها كوم سا ونستنى واحد ربع ساعه ونكون ترونكيل باش لا باغ ما يطرطقش عليا في الوجه. صافي راني قلعت الباتري، غادي نستنى واحد ربع ساعه باش نعاونها تخوا كاع داك حيت راكو عارفين بلي من كتقلعو بحال شي بريز ولا عاد كيكون فيه داك الضو لداخل في الخيط، كاين شي خيط اللي كيمشي في الساعه، كاين شي خيط اللي كيبطا باش يمشي. سي بوغ سا مثلا دوك التلفازه دوك الجداد ما ياكلوش الكونسوماسيون بزاف، وكتشوفوا داك الضو شاعله واخا تقلعوا البريز كتبقى شحال عاد باش تطفى. سا فو كاين كاميم الضو لداخل. الوغ باش تقلعوا في ساعه داك الضو اللي كيكون لداخل، اما توطافوا داك البوطونه باش تشعلوا التلفازه، اما تخليوها يعني بزاف. وانا غادي نستنى كاميم 15 مينوت باش نتاكد بلي داك الضو يمشي. و كندير بحال الا بغيت نديماري، شي مرات كندير المفتاح وندير بحال الا بغيت نديماري باش داك لو جو اللي غادي يمشي لداك الديمارور بعدا يمشي يهرب. سي بوتيت تكنيك. المهم في هاد اللوطو من قلعت الباتري راه الفولا ما غاديش يدور درك، باسكو سي داك السيستم تاع المفتاح الكترونيك. دونك خصكو ديروا الفولا بيان سور دروا قبل ما تقلعوا الباتري. بون فوالا هادي قريب واحد ربع ساعه اللي راني قلعت الباتري. دروك غادي ندي واحد المفتاح هكا، كيكون هكا المفتاح توكس كيقولوا له، شفتو داير كاين نجمه. دونك هذا التوكس
جو كخوا سي 25 ولا 27، حيت يقد يكون واحد الطوق سبيسيال 27. دونك هذا الطوق 27 قليل، ما كاينينش بزاف. فوالا الوغ كيما راكم تشوفوا راني قلعت هادي سي ليغ باغ، وها هما الخيوط كي كيكونوا اللور كيكونوا مبرونشين هكا. دونك هادو فو فيغ تري تري اتونسيون حيت هاد الخيوط فراجيل، دونك ما نسيش نجبد فيهم بزاف. غادي نقلعهم غير بواحد التورنافيس. الوغ واسمو غادي ندير بواحد التورنافيس بلا كيما راكم تشوفوا. غادي نسيي هادي نطلعها من الفوق، هادي فوالا. وبطبيعة الحال قبل ما نطلع هادي قحزت هاد لو بوطون رمادي كان القدام، كان منا هكا، وانا قحزتو اللور باش هادي تقلع. سي فريمون حيت الصراحة تري تري فراجيل هادشي. فوالا دونك ها هي وحدة تقلعت، وهادي فوالا كيما راكم تشوفوا نقحز هذا اللور كوم هكا، ودروك نجي هادي نطلعها الفوق. فوالا كوم سا مو ديفيغوي لو كليبس. فوالا دونك هذا سا سي ليغ باغ، هذا غادي نحطوه هنا. اي مانتونون ما نخافو بوالو درك. ها هما الخيوط، وهذا الخيط غادي نقلعوه اوسي. هذا غير تجبدو فيه. دونك مانتونون غادي نقلع هاد لي كرو، وبطبيعة الحال فوالا كيما راكم تشوفوا هنا. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا كاين ان روبير هنا، هاد لا فلاش. دونك يعني مي غادي نقلع هاد لي كرو غادي يكون ان روبير هنا، الا ما يكونش غادي ندير واحد. هاد لا تراس جو بونس با كو سي ان روبير، جو بونس هذا نورمالمون هذا مي غادي نقلع لي كرو غادي يبان واحد النقطة. غادي نشوفوا هادشي درك. الوغ باش تقلعوا هاد لي كرو انا كنستعمل واحد لا كلي الين كتكون كي هادي نتاع 10. عندي هاد لو كليكي كندير هذيك لا كلي هنا، لا كلي الين تاع 10. وبهذا الشيء اللي غادي نستعمل. الا ما عندكمش سا فا تري ديفيسيل، باسكو الا عندكم غير هذا ما غاديش تقدروا ديروا بهذا. المهم هادو هما لي كلي الين كيكونوا هكا اكزاغونال، وهادو سميتهم لي توركس. دونك في الاول غادي تستعملوا هادو، وابخي غادي تستعملوا هاد الكلالين، ولكن خصكم ان امبو هكا اللي كديروا مع الكليكي احسن، باسكو فريمون غادي يكون قاصح. دروك الفولا راه بلوكي من هاد الجهه، وسي الجهه اللي غادي نديسيغي فيه. دونك غادي ندير هكا وغادي نقلع البولون. فوالا فريمون مزير. دونك سي بور سا كو هذا جو بونس با ينفعكم. غادي يكون شويه صعيب. تقدروا يقدر يعاونكم، ولكن شويه صعيب. مي هذا احسن، ما كاينش احسن بهذا الكليكي. فوالا البولون قلعته، غادي نحطو في واحد البلاص. وهنا غادي نوري لكم واحد الحاجه. فوالا الوغ كيما راكم تشوفوا كاين ديك لا فلاش وكطيح في واحد لا تراس، واحد لا مارك. ولا راكم تشوفوا مزيان غادي نستعمل طونيس. الا راكم تشوفوا مزيان هنا كاين سنين، بزاف نتاع السنين، ولكن هنا فين كان لا تراس كاين واحد الخوا. صافي دير كو هاد الخوا اللي هنا نقولوا بحال لي واحد السنين مهرسه، خص يجي بيل مع هاد لا تراس، وعاود لا ميم شوز لتحت. فوالا هنا كتبان مزيان، شفتو هنا فين كندير تورنوفيس كان واحد الخوا ما كاينش ديك السنين. الوغ خص هاد الخوا لتحت والفوق يجي في هاد لي تراس. سي بور سا باش الفولا ما يكونش ديكالي.
دونك فوالا قلعت ليغباك، قلعت كاع دوك البريز، قلعت داك البولون اللي كيشد الفولا. صافي حتى حاجه ما راها تشد الفولا غادي نقدر نقلعها. فوالا الفولا ها هو غادي نحطوه هنا. دونك هنا كيما راكم تشوفوا البياسه القديمه ها هي هنا بيان سور. بون حتى في البياسه الجديده كاينه بطبيعه الحال، هذه اوبليجي. هنا هذا الرسم اللي كيقول فوالا خص الجراير يكونوا دغوا. شفتوا هنا زعما هذا القدام تاع اللوطو، خص الجراير يكونوا دغوا، الجراير ما يكونوش دايرين، يعني الفولا ما يكونش داير. باش تركبوا هاد البياسه، باش تركبوها نيشان البياسه الجديده ملي كتركبوها خص اوبليجي يكون دغوا بحال هكا. دونك هذا القديمه شتو ما فيش داك الفران هنا، دونك هو كان مركوب هكا، يعني دوريجين كيتركب هكا. سو كي فو دير كو الفولا كيدور دروك راه دغوا، الفولا كيدور دورة ونص اغوش ومن نردوه دغوا كيدور دورة ونص ادغوات. سي بوغ سا كو هذا سي تري امبورطون تركبوه نيشان، حيت ملي كدورو الفولا كدور هاد البارتيه هكا ولداخل الخيط كيتلوى. دونك الا تركبوها بحال مثلا هكا دورتها بالدوره، مي غادي دورو ان تور اي دمي ا دغوات، من غادي تركبوا الفولا تركبوا كلشي، داك الخيط غادي يتقطع حيت هو ديجا درتوه بان تور. فهمتوا؟ لو كنت تزيدوا له ان اوتر تور غادي يتقطع حيت هو الي بريفي بور ان تور اي دمي. فوالا سا سي ان اكزومبل. سي بور سا خصكم تركبوه كيما كان هكا، كيما جا كيما خصكم تركبوه. سي بور سا كو كاين في لا بياس جديده هاد الحيه حمراء هي واحد الفران اللي ما كتخليش هذا يدور. دونك فوالا دروك غادي نقلعو هاد لا بياس. دونك باش نقلع هاد لا بياس هادي القديمه غادي ندور غير واحد شويه اوب وغادي نطيح في لي فيس كيما راكم تشوفوا هنايا كاين 3 فيس. دونك غادي نستعمل هاد لو توركس الصغير، هذا التوركس نتاع 10. المهم غادي نديرو هنا وغادي نقلع لي فيس. قلعت لي 3 فيس، غادي نجبد نشوف واش غادي يجي. سي بون فوالا لا بيس. ودائما تاكدوا باللي داكشي راكو تركبوه يكون اكزاكتومون كيفاش داكشي اللي قلعتو، باش ما تكونوش ديروا الخدمه زوج مرات. حسبوا شحال كاين من الخيوط، شوفوا واش الخيوط نفس لي كولور، الا ما نفس لي كولور شوفوا واش لا ريفيرونس نتاع البواتيي كيما هذيك. انا ها هي كانت لاصقه فيه طاحت، غادي نشوف نقرا واش كيفها. دونك سي بون سي كيف كيف. هاي نوريكم، ها هي لا ريفيرونس نتاع لا بيس مكتوب حدا ديك فاليو نوار 281 821 وراها الفوق والتحت سي اكزاكتومون باغي. من بعد داكشي الاخر ما نديوهاش كاع فيه، حنا نشوفوا لا ريفيرونس نتاع لا بيس. درك غادي نركب هذه اكزاكتومون كيما قلعتها، وغادي نعاود نركب الفولا نسيي ما نعوجوش ونركب ليغباك. المهم داكشي اكزاكتومون كيما درت في باش قلعت ندير نفس الحاجه باش نرد.
راني كملت التركاب نتاع ديك البياسه، درت الباتري، درت كلشي، كملت كلشي. غادي نديماريها وندور الفولا نشوف واش كاليت ديك البياسه مزيان ولا لا. دائما حاولوا عمر ما ديروا اليدين لداخل في الفولا من كدورو، حيت ما تحسيش يكون ان بروبليم والفولا يطرطق، ولا درتو اليدين هنا يهرس لكم اليد، دونك ممنوع. سي بور سا في الكود يقولوا لكم دائما دوروا الفولا غير دائما هكا، عمر ما ديروا هكا. ودرك خفت حيت ما تحسيش لا بياس تقدر فيها الديفو. بون بور لانستون ما طرطقتش، غادي نسي نكلاكسوني. سي بون، غادي ندور ونشوف. خصكم تزعموا تشوفوا مزيان واش فوالا ما تقطعتش من هاد الجهه، وما تقطعتش من الجهه الاخرى. دونك كليناها مزيان. تبان هذيك هي. دونك غادي نشوفوا مع الوقت. مهم لا فيديو تكمل هنايا. نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجه جديده، نتمنى هاد الفيديو تكون عجبتكم. غادي ندير دي زوتر فيديو مره اخرى. مهم الوطا دائما خصهم التعدال، عمرو ما يكملوا. دونك غادي نكون توجور هنا ندير لكم دي فيديو باش يوصلوا لكم لي فيديو نتاوعي الا بغيتو تشوفوهم. ما تنساوش ديروا سبسكرايب لتحت وديروا داك لا بتيت كلوش باش يوصلوا كاع لي فيديو باش تشوفوهم. اي فوالا، نتمنى هادشي يكون عجبكم. نقول لكم مره اخرى تشوس.